الف رحمه على والديش عمتي يابا عصري. حسوني. الله، اموت اموت على العصير مال عمتي، تسلم ايدك. بالعافيه. اقول شو، امك شبيها؟ شبيها؟ امك شبيها؟ شبيها؟ شنو القضية؟ هسه انا مو رجل بيتها وهذا هم رجل بيتها، يعني انا نسيب وهو نسيب، ليش تحب اكثر مني؟ لا ترى ماما متفرق. عمه عمه، شو عصير؟ شو السالفه؟ ما تريد يشرب عصير؟ لا ابدا، لا بالعافيه، خليه يشرب ابدا. بس هذا مال العصير مالتي ترى، هذا مالتي، ثاني عصير تجيبينه إله، لان ما تشوفينه بس هو، ترى هو رجل بنتك وانا رجل بنتك، هو نسيب وانا نسيب، ليش تحبين اكثر مني؟ انت ما تحب العصير. انا احب العصير، شنو ما احب العصير؟ هو انتم الامهات هالشكل طبعا، اذا ما تبدون تشربون واحد شغله تقول انت ما تحبها. هو نسيب وانا نسيب، ليش؟ اي غير حسن اصغر منك. اي يمه صدق العمره، اي غير هو بزر القعده. القعدة ترى القعدة تنقعد، بزر القعدة على اولادك مو على زلم بناتك. اقول لك يمه حسوني، اصب الغدا هسه يمه. وبالنسبة لنصب الحرية اللي قاعد هناك وما حد ساله، تريد زقنبوت ما تريد زقنبوت، ترى هو نسيب وانا نسيب، تحبيني اكثر مني ليش؟ اوه انت مو قلت ما اريد اتغدى؟ يمتى قلت؟ يمتى قلت؟ وبعدين انت عازمتنا على الغداء، شنو ما اريد اتغدى؟ يعني بعدين بس صبر صبر، انا ما اريد عصير وما اريد غدا، بعدين من جاي وياك؟ لو ضال بالبيت مو احسن لي؟ شبيك وبسطنا شبيك؟ هسه عمتي تصب الغداء. يا بعد عمتك جوعان يمه، صار هسه يجيك الغدا من هاي عيني وهاي عيني، انت تؤمر شو تريد يجرالك، تريد غدا هسه اجيب لك الغدا، تريد تتزوج على بنتي صار من عيني هاي وعيني هاي، انا اروح خطابه. يمه انت لا تحسبني انا عمتك، انا امك، ما حد يروح. ليش؟ عيد ميلاد حسوني باكر ولكم. انا راح اتسودن، اكو واحد بيكم يتسودن وياي؟ لو اتسودن بوحدي راح اتسودن والله العظيم. هو نسيب وانا نسيب، إيه ليش تحب اكثر مني؟ بس قولي لي ليش؟ عمه. بس أفتهم. عيون عمتك. قبل لا تصبين الغداء اليوم اعطوني المكافأة، وانا ايش قلت؟ قلت المكافأة نص الي ونص الك. احلى عمه. احلى نسيب. تفضلي عمتي. هاي شنو؟ هاي شنو؟ واحد اثنين ثلاثة. يابا يابا، ويقولوا لي ليش تحبي؟ أها. اقول الحجية طلعت مرتشيه.